أشعياء 44. ودلوقتي اسمع يا أوبابتي وإسرائيل اللي اخترته. كده بيقول الرب اللي عملك واللي شكلك من الرحم اللي بيساعدك، ما تخافش يا عبد يعقوب ويا يشرون اللي اخترته، لاني اكب مية على العطشان وسيول على الارض الناشفة، اكب روحي على خلفتك وبركتي على الخلفة بتاعتك، فينبتوا بين العشب زي شجر الصفصاف على المكان اللي بتجري فيه المية. ده يقول انا للرب وده يسمي باسم يعقوب وده يكتب بايده للرب وباسم اسرائيل يسمي. كده بيقول الرب ملك اسرائيل وفديه رب الجيوش، انا الاول وانا الاخر ومفيش اله غيري، ومين زي بيتنادى فيبلغ ويعرض عليا من ايام ما حطيت الشعب القديم والحاجات اللي جايه واللي هيجي عشان يبلغوهم بيها. ما تترعبوش وما تخافوش، مش عرفتك من زمان وبلغتك، فانت الشهود بتوعي. في اله غيري او صخرة معرفش بيها اللي بيشكلوا صنم كلهم على الفاضي والامان بتاعتهم ما تنفعش، وشهودهم هي لا بيشوفوا ولا يعرفوا عشان يتكسفوا. مين شكل اله وسبق صنم عشان ما فيش فايدة؟ هم كل أصحابه يتكسفوا، والصناعية هم من الناس يجمعوا كلهم يقفوا يترعبوا ويتكسفوا مع بعض. شكل الحديد بسكينة التسوية واشتغل في الفحم، وبالمطاري يشكلوا فيعملوا بدرع قوته، يجوع بعد كده فما عندهوش قوة، مشربش مية وتعب، نجر في الخشب، مد الخيط بالمخراز بيعملوا، بيعملوا بالأزميل وبالدوارة يرسموا، فيعملوا زي شبه راجل زي جمال إنسان عشان يسكن في البيت. قطع لنفسه شجر أرض وأخذ خشب سنديان وبلوط، واختار لنفسه من أشجار الغابة غير الشجر صنوبر والمطر يكبره، فيبقى للناس عشان الولع وياخد منه يدفى يولع كمان ويخبز عيش، بعدين يعمل إله فيركع. عملوا صنم وقعلوا، نصه حرقوا بالنار، على نصه ياكل لحمة، يشوي مشوي ويشبع، يدفى كمان ويقول آخ اتدفيت شفت نار، والباقي فيه وعملوا إله صنم لنفسه. يقعلوا يركع ويصليله يقول نجيني لأنك أنت إلهي، ما يعرفوش ولا يفهموش لأن عينيهم اتقفلت عن النظر وقلوبهم عن الفهم، وما يرجعش القلب وما عندهوش معرفة ولا فهم عشان يقول نصه حرقته بالنار وخبست كمان على الفحم بتاعه عيش، شويت لحمة وكلت، بقى أعمل بقيته نجاسة والجدع شجرة أقع، بيرعى رماد قلب مخدوع توهه فما ينجيش نفسه وما يقولش مش كدب في ايدي لمين. افتكر دي يا يعقوب يا اسرائيل لانك انت عبدي، شكلتك عبد ليا انت يا اسرائيل، ما تتنسيش مني، محيط زي سحابة غم اذنوبك وزي سحابة الخطايا بتاعتك، ارجعلي لاني فديتك، رنمي يا سما لأن الرب عمل، اهتفي تحت الأرض، نط يا جبال بالترنيم، الغابة وكل شجرة فيها، لأن الرب فدى يعقوب وفي إسرائيل اتمجد. كده بيقول الرب فديك واللي شكلك من البطن، أنا الرب اللي عمل كل حاجة، اللي نصبت السماء لوحدي، اللي فردت الأرض، مين معايا؟ اللي ببطل معجزات المخادعين واللي بغبي العرافين، اللي برجع الحكم الورا وجهل المعرفة بتاعتهم، اللي يقوم كلمة عبده ويتمم رأي الرسل بتوعه، اللي بيقول عن أورشليم هتتعمر والمدن يهوذا هتتبني وأقوم الخرب بتاعتها،
اللي بقول للموجة انشفي وانشف الانهار بتاعتك، اللي بقول انكورش الراعي بتاعي فكل الفرحة بتاعتي كملها، ويقول عن اورشليم هتبني، وللهيكل هتتأسس